السلام عليكم ورحمة الله. معكم أحمد ورجعت لكم بمقطع جديد. إن شاء الله تكونوا بخير وتضلوا بخير. مقطع اليوم يا أصدقائي هو الحلقة الثالثة من كورس الدولار. بهي الحلقة رح نكمل نحن أنواع الشموع اللي شرحناها بالدرس السابق. شرحنا بالدرس السابق عن نوعين من أنواع الشموع، وإن شاء الله تعالى بهي الحلقة رح نكمل أنواع الشموع كاملة، ومن بيناتهم شمعات الدوجي. فإذا كنت أول مرة بتشوف القناة بتمنى منك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتحط لنا تحت تعليق ليصل الفيديوهات الخاصة بالقناة لأكبر عدد ممكن من المشتركين. وإذا كنت متابعني ومتابع الكورس فأهلا وسهلا فيك من جديد. على بركة الله خلينا نبدأ. بالدرس السابق يا أصدقائي نحن شرحنا عن الشموع هاي اللي هن الشمعة رقم 1 والشمعة رقم 3، وعرفنا نحن انه هدول اذا بيجوا بالسوق كيف نحن لازم نتعامل معهم. طبعا في الحلقات القادمة رح انا كمان اشرح لكم بشكل اكبر وقت اللي يصير عنا معلومات اكثر وصير فهمانين نحن الشارت والشموع بشكل اكبر، رح اشرح لكم ياهن او رح انتم تفهموا عليهم بمجرد ما نحن نشوفهم بالشارت وتعرفوا كيف تتصرفوا معهم بشكل مباشر. اليوم رح نشرح على بقية الشموع اللي هن هدول الشموع اللي شايفينهم. تمام، هدول الشموع يا أصدقائي كلياتهم بالشارت عمل واحد، ولكن بيختلف في مكان الشمعة. كيف يعني؟ يعني هي الشمعة على سبيل المثال إذا أجت كمان على ليفل دعم أو مقاومة، خلينا نقول مقاومة بما أنه السعر صاعد وإجت الشمعة بهذا الشكل، فنحن المفروض أنه نحن نتوقع بعد الهبوط. وكذلك الأمر هي الشمعة. فتحوا مخكم كتير منيح لأنه المعلومات اللي بدي أحكيها هلأ رح تغير مفهومك بهي الشموع ورح تخليك تعرف تتداول بشكل أفضل. على سبيل المثال نحن عنا هون ترند صاعد بهذا الشكل. لنفرض جتنا أول شمعة، ثاني شمعة، ثالث شمعة، رابع شمعة بلون أخضر، ونحن عرفانين بهذا المكان أو هذا الليفل اللي أنا رسمته باللون الأحمر هو ليفل مقاومة سابق، يعني صاير منه انعكاس سابقا وصاير منه هبوط قوي بهذا المكان على سبيل المثال. فنحن كتحليل فني لازم نحن نرسم خط مقاومة على هذا المكان، أو خلينا نرسم بهذا الشكل ليفل بهذا الشكل. نحن عنا منطقة سعرية وعم نستنى انه السعر يوصل لهذا المكان لنشوف تفاعل السوق وتفاعل الشموع مع هاي المنطقة لنحن ناخد صفقة ان كان صعود او هبوط. طيب نحن اذا شفنا هاي الشمعة في السوق كيف نحن لازم نتعامل معها؟ المفروض ومشان انتو تفهموا هاي الشمعة كيف تكونت الى طريقتين او الى تفسيرين. التفسير الاول هو كشمعة دوجي اجت على ليفل، فالسعر قولا واحدا رح ينعكس من هذا المكان وتجينا شمعة حمراء وبتكون صفقتنا نحن ناجحة بنسبة كتير كبيرة إذا شفنا هاي الشمعة على ليفل. أما إذا شفناها بقلب مومنتوم أو السعر صاعد بدون ليفلات، فعلى سبيل المثال نحن عنا الليفل الأساسي هو هون، وهلأ رح نشرحه على الشارت. وإجت هي الشمعة بعد 3 شموع على سبيل المثال، وبعدها اجتني شمعة بهذا الشكل. فأنا شو بفهم من هي الشمعة اللي اجتني بنص السوق؟ ما في عندي ليفل أنا هون سابقا، فأنا شو بفهم من هي الشمعة بنص السوق؟ مشان تكون أنت فهمانة صح، نحن بالحلقة السابقة حكينا إنه سعر الفتح بيكون هون، سعر الإغلاق هون، وأوطى منطقة وصلوا له البائعين هو هون. هذا الديل اللي حكيناه في الحلقة الأولى هو عبارة عن قوة بائعين ضغطوا أو نزلوا البائعين لهذا المكان ورجعوا المشترين كانوا أقوى وسكروا بهذا المكان، فشكل لنا هذا الديل اللي نحن شايفينه قدامنا. فإذا كان هذا الديل على ليفل مثل هاي المكان أو مثل هذا المكان، فهاي هي قوة بيعية، السعر رح ينعكس
والدليل انه السعر رح ينعكس هو هذا الديل اللي ساوى لي اياه. فهذا الشيء بدل انه على الليفل المقاومة اللي موجود هون في عنا بائعين رح يدخلوا من هذا المكان، والدليل بآخر شمعة كول لي اياها انه البائعين وصلوا لهذا المكان. فنحن بنتوقع مباشرة الانعكاس بشمعة حمراء. أما إذا أجت هي الشمعة في المومنتوم مثل هذا المكان، فهي تسمى قوة بيع، قوة شرائية. يعني عنا نحن السعر بشكل عام صاعد والليفل الأساسي هو هون، فنحن بنقول عن هذا الديل إنه البائعين حاولوا ينزلوا السعر، ولكن المشترين كانوا أقوى ورفعوا السعر وسكروا بهذا المكان. فنحن بنتوقع شمعة خضراء بعد هي الشمعة إذا كانت هي الشمعة بنص السوق. خلينا نشوف هلأ مثال حي على الشارت. نسيت لكم على شغلة، إنه بغض النظر عن لون الشمعة، يعني إذا كان لون الشمعة أخضر على ليفل فهي انعكاسية، وإذا كان لون الشمعة أحمر على ليفل كمان هي انعكاسية. يعني إذا كان عنا نحن الترند صاعد، إذا كان عنا نحن هون الترند صاعد ولكن اجتني شمعة بهذا الشكل على الليفل، نحن عنا هون ليفل وأنا اجتني شمعة بهذا الشكل، يعني الشمعة فتحت هون وهبطت وسكرت بهذا الديل، فكمان هي شمعة انعكاسية. مع أنه كانوا الشموع اللي قبل اللي جايين من المنطقة الدعم أو السعر صاعد فيهم شموع لون أخضر، آخر شمعة سكرت بهذا المكان اللي بتسكر بالعادة بهذا الشكل، يعني شمعة خضراء. آخر شمعة اجتنا على ليفل هي بعدها اجتنا شمعة حمراء بهذا الشكل، فهون انت مباشرة بتفوت هبوط. خلينا نروح نرجع على الشارت ونشوف هي الشمعة بشي زوج ممتاز كتير. نحن عنا هون السعر صاعد وجتني هي الشمعة على ليفل مثل ما لكم شايفين، هي الشمعة اجتني على ليفل. فأنا هون شو بتوقع؟ بتوقع الهبوط، وهذا اللي صار لأنه عندي السعر صاعد. لما اجتني الشمعة بنص المومنتوم أو بنص السعر، هون ما عندي ليفلات، فكمل السعر بصعود للمنطقة الأساسية اللي هي. ولما اجت هي الشمعة على ليفل صار عندي الانعكاس. عندي هون كمان مثال تاني مثل ما ذكرت لكم من شوي، أنا عندي هون ليفل مقاومة، يعني السعر المفروض ينعكس من هذا المكان. فبالفعل لما وصل السعر سكرت شمعة بدون ديول، رجعت اجتني شمعة دوجي. شوفوا هذا الديل، السعر وصل لهذا المكان اللي أنا محدده، والبائعين قدروا إنهن يضغطوا السعر لتحت الليفل. مثل ما لكم شايفين صار التسكير عند ليفل المقاومة، فمباشرة اجتني شمعة حمراء انعكاسية. فمنفهم من هذا الحكي يا أصدقائي إنه الشمعة إذا بتجي بمكان مو ليفل، يعني مكان خلينا نقول داخلي، أو السعر صاعد، عندي مثلا المنطقة الأساسية هي هون، هدول الشموع كلهم ما كانوا موجودين، فبهاي الحالة نحن بناخد شمعة صعود، لأنه أنا عندي الليفل الأساسي هو بهذا المكان، فالسعر أو الشمعة اجتني بمكان ما فيه ليفلات سابقا، ما فيه ليفل أساسي سابقا. فمثل ما لكم شايفين الشمعة اللي بعدها اجت لون أخضر. وهون كمان نفس الشيء، هدول الدوجيات هلأ رح نحكي عليهم ب بعد ما نكون فهمنا هي الشمعة كيف بتجي. حاليا نحن فهمنا هي الشمعة شو موقع من الإعراب وكيف نحن رح نشتغل عليها. هلأ بننتقل على الشموع الثانية. الشموع الثانية كلياتها نفس وظيفة هالشمعتين هدول، يعني هي الشمعة وهي الشمعة وهي الشمعة، هدول كلياتهم لهم وظيفة واحدة بالتداول، هي إذا كان السعر اتجاه صاعد وجتني شمعة بغض النظر عن اللون، ولكن كشكل اجتني بهالأشكال هدول، فهي شمعة استمرارية للصعود. أما إذا اجتني أي شمعة من هالشموع على ليفل، فهي شمعة انعكاسية، وبناخد نحن عكس
اللون اللي هو ماشي فيه الترند. يعني إذا كان الترند صاعد فنحن لازم ناخد هبوط، وإذا كان الترند هابط فنحن لازم ناخد صعود بعد ما نشوف هي الشمعة. في نهاية الفيديو رح أعلمكم شغلة أنا بستخدمها شخصيا بالتداول لما بشوف هيك شموع، ولكن خلينا حاليا بالشرح ونجي نشرح. على سبيل المثال هي الشمعة، نحن عنا ليفل هون مقاومة وعنا ليفل هون دعم، تمام؟ فهون السعر كان هابط، ولما وصل على ليفل الدعم رح أغير الألوان مشان تكونوا فهمانين بشكل أوضح. أنا عندي هون ليفل دعم، والسعر كان عندي هابط بهذا الشكل، ولما اجتني الشمعة الأخيرة على ليفل شمعة بنقلها نحن دوجي اللي هي فهي الشمعة بتكون انعكاسية قولا واحدا. طبعا أحيانا بتجي شمعتين دوجي على ليفل لما بيكون السوق سيء، يعني بترجع بتجيك شمعة تانية بهذا المكان. خليني بس أرسمها باللون الصح. ترجع بتجيك شمعة تانية بهذا الشكل، وبعدها بيصير الصعود أو بيصير الصعود مباشرة. لذلك قلت لكم بنهاية الفيديو رح أقول لكم كيف تعرفوا إذا هي الشمعة حتى إذا كانت على ليفل رح تكون انعكاسية أو رح تكون استمرارية. كذلك الأمر بالصعود، كان أنا عندي هون شموع صاعدة من مكان مقاومة أو من مكان دعم عفوا، وفجأة اجتني هي الشمعة على ليفل مقاومة، فأنا هون مباشرة بعرف إنه هي شمعة انعكاسية والسعر رح يجي هابط. خلينا نشوفها على الشارت بشكل سريع مشان نحن ما نضيع وقت. فإذا رجعنا على سبيل المثال، أنا عندي هون راوند نمبر مثل ما انكم شايفين 3 أصفار، السعر صاعد، اجتني شمعة دوجي على الراوند نمبر فصار عندي الهبوط. على سبيل المثال أنا عندي هون راح أحدد ليفل على فريم كبير، وراح أشوف على الفريم الصغير كيف الشموع اجت أول ما لمس هذا المكان. خلينا نروح على فريم الواحد دقيقة ونرجع لورا الشارت ونشوف إنه لما اجتني شمعة دوجي صار عندي الصعود. وإذا رجعنا جينا هون صار عندي الكسر، رح نحكي فيه لاحقا بعد دوجي وبعد كمل هبوط. ولكن نحن هون بنلاحظ إنه كل ما بيجينا دوجي عم يجي بعدها لون أخضر، فهي دوجي نوع من أنواع الشموع اللي هي مباشرة اجتني شمعة خضراء. هي دوجي نوع من أنواع الشموع فاجتني بعدها خضراء، هي كمان دوجي اجتني بعدها خضراء. فإذا لاحظنا إنه هذا الليفل كل ما بيجي عليه دوجي عم يصير عندي الانعكاس، سواء كان كسر وتصحيح، يعني السعر لما وصل لهذا المكان المفروض يهبط ولكن ما هبط، رح نحكيه لاحقا عفوا لأنه عندي أسباب تانية. فلما صار الكسر المفروض يرجع يصير تصحيح، صار تصحيح بهي الدوجي وبعدها كمل الصعود مثل ما لكم شايفين. فهذا أمثلة كتير موجودة بس بالشارت، بإمكانكم أنتم تحددوا الليفلات مثل ما علمتكم بالفيديو الأول كيف تحددوا الليفلات. بإمكانكم تحددوا الليفلات وتراقبوا السوق وتراقبوا إنه كيف الشموع عم تجي أو كل شمعة دوجي عم تجي بمكان هو دعم أو مقاومة، أو بيكون راوند نمبر مثل هون. يعني إذا ما عندك مكان مقاومة أو دعم سابقا فأغلب الأحيان بتجي على راوند نمبر. إذا رسمناها بشكل أدق بنلاقي إنه الشمعة مسكرة تماما عند الراوند نمبر وبعدها صاير الانعكاس. الشموع المتبقية اللي هن هدول الشموع وظيفتهم نفس وظيفة هاي الشمعتين أو نفس وظيفة هالشموع هاي. يعني نحن عنا كل هالشموع هاي وظيفتها وحدة، ولكن بتختلف موقعها في الشارت. فخلينا نشرح شرح سريع وبعدها ننهي الفيديو. يعني على سبيل المثال إذا أجتني أنا شمعة على ليفل مقاومة بهذا الشكل، أنا عندي هون ليفل دعم عفوا، فالسعر كان هابط وبعدها اجتني هي الشمعة وسكرت بهذا اللون. طبعا الشمعة الأخيرة بتكون بهذا الشكل إذا كان عندي ليفل دعم. فآخر شمعة بالمومنتوم أو بالسعر الهابط رح يكون شكلها بهذا الشكل
أو أحيانا بيكون لها ديل من فوق، فرح تجي هيك وبعدها رح تجيني شمعة خضرة بهذا الشكل. انت هون مباشرة بتقول هذا الديل أو هالمكان اللي وصلوه للمشترين بما أنه على ليفل، فهي قوة شرائية، السعر رح يكمل صعود. ونفس الشيء إن كان بالعكس اللون، عندي هون أنا ليفل دع مقاومة، وكانت عندي الشموع بهذا الشكل جاي بمومنتوم صاعد، وسكرت الشمعة بهذا الشكل، وبعدها اجتني شمعة نوع من أنواع الدوجي. هذا الديل نحن بنقدر نقول إنه البائعين قدروا يوصلوا لهذا المكان، فأنا هون مباشرة بقول هي شمعة انعكاسية وباخذ هبوط. نفس الشيء بهذا المكان، هي قوة شرائية، لما بيكون السعر هابط نحن بناخذ صعود. وهي كمان نفس الشيء، كل الشموع اللي شايفينهم قدامكم نفس الشيء. قبل ما ننهي الفيديو، شو يعني هالشموع هدول، او ليش اتكونت عندي هالشموع هدول؟ هاي الشموع بتتكون بسببين. السبب الاول مثل ما قلت لكم ضعف شرائي، يعني لما بيكون السعر صاعد وبتجيني شمعة على ليفل بهذا الشكل، فبعد قوة شرائية كبيرة بيصير عندي ضعف للمشترين، فبتتكون عندي هي الشمعة. هي الشمعة يعني تكافأت القوى بين المشترين والبائعين، وسكرت بهذا المكان، يعني فتحت في هذا المكان وسكرت بهذا المكان. هذا بيعني انه قوة المشترين اللي كانوا طالعين فيه على الليفل انتهت، وصار دور البائعين يدخلوا من هذا المكان، بما انه ضغطوا البائعين السعر، نزلوه على الليفل، بما انه انا هون عندي ليفل ونزل السعر لعند الليفل، فهذا دليل على قوة البائعين وضعف المشترين، ورح يجي السعر او رح يجوا البائعين ويخلوا السعر هابط. وكذلك الامر بالعكس، اذا كانت على ليفل دعم فبيكون السعر نازل بقوة، فجأة بتجيني هاي الشمعة، فهون خلص البائعين ضعفوا والمشترين رح يجوا ينطلقوا من هذا المكان ليرجع السعر يصعد من جديد. وإذا كانت بنص السوق، يعني ما في ليفل لا دعم ولا مقاومة، فهذا الشيء بيقول إنه هاي شمعة دي يريحوا فيها، خلينا نقول المشترين أو البائعين، مشان يكملوا صعودهم، لأنه السعر بالعادة لما بيكون بعد هبوط قوي مثل ما لكم شايفين، اجتني شمعة هون نوع من أنواع الدوجي وبعدها كمل السعر في هبوط. نفس الشيء هون قوة شرائية، اجتني دوجي وبعدها كملوا في صعود. أكثر شيء بنشوفهم بالقوة الشرائية أو القوة البيعية. فعلى سبيل المثال أنا عندي هون قوة شرائية كبيرة مثل ما لكم شايفين، شمعة 2 3، اجتني شمعة لون أحمر، هاي تعتبر كسر وتصحيح على ليفل. بعدها اجتني شمعتين قوايا خضر، اجتني شمعة خضرة، بغض النظر أحيانا بتجي شمعة حمراء، ولكن بعد هي الشمعة بعد هالقوة الشرائية نحن بنكمل مع المشترين، وإذا كانت في الهبوط نحن بنكمل مع البائعين. فبتمنى تكونوا فهمتوا كتير منيح شو يعني هي الشموع، وشو يعني شموع الدوجي، وكيف نحن بنقدر نحن نشتغل فيها بقلب السوق. هذا كان مقطع اليوم، الحلقة الثالثة. بتمنى تكونوا استفدتوا. إذا استفدتوا حطوا لنا لايك وتعليق ومشاركة، وانضموا على الجروب التليجرام، رح أعفي لكم رابط التليجرام تحت بالوصف. كان معكم أخوكم أحمد، واستنونا بالحلقة الرابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.